الشوط الاول كان مستوانا مش كويس وما خلقناش فرص كتير. اتكلمت مع اللعيبه في خلال الاستراحه عن الموضوع ده وحفزتهم ان احنا نطلع اكتر، وبالفعل الشوط الثاني كان افضل شويه. عملنا ضغط عليهم، رامي جات له فرصه وجاب جون، وللاسف الفار حسبها ان هي لمسه يد. الفرص تقريبا عملنا تقريبا فرصتين كويسين في الشوط الاول وفرصتين في الشوط الثاني كويسين جدا، واحنا عندنا مشكله في استغلال الفرص، وطول ما المشكله دي موجوده لازم نحل ونشتغل على المشكله دي اكتر من كده. احمد علي روح طبعا رد لك نتيجه Das Spiel war zwei Punkte verloren in der Auflösung der Tat. In zwei Spielen vier Punkte. Social Media spricht über die Schnauze, dass er nicht auf die Bank sitzt, wenn eine entscheidende Antwort über das Thema. Ja, das stimmt ja nicht so, weil im letzten Spiel Cernica, Supercup, hat auch Ufa gespielt und Gennaro ist auch auf dem Baum. الموضوع مش صحيح بالشكل ده، وفي ماتش دليل على كده ماتش سيراميكا في النص نهائي السوبر المصري كان برضو لما اوفا لعب كان الشناوي قاعد على الدكه. اتفضل. جانا يوسف صوت البلد، طبعا هات لك النهارده اول تعليق على ماتش الزمالك الاهلي. تعليق على ماتش الزمالك الاهلي في غياب اسامه ابو علي الاهلي Zentrum auch, aber wir schießen zu wenig. Wir verbrauchen zu viele Chancen. Das ist in dem Sinn auch nicht neu. Wir haben das auch die letzten zwei Jahre. Wir haben unzählige Chancen und wir schießen zu wenig Tore. Das ist schwierig einzuüben, weil wenn du alle drei, vier Tage ein Spiel hast, zwischendurch brauchst du noch Pause. Okay. Das ist schwierig und ja, und dementsprechend kann man nur sagen, okay, wir bleiben dran, wir versuchen das einzutrainieren. Ist aber natürlich auch wichtig, dass die Spieler auch konzentrierter sein müssen. Ne? Das ist auch eine Konzentrationssache, das ist natürlich auch eine Techniksache, wenn sind nicht alle Plätze gleich gut. Und dann ist es vielleicht mal ein bisschen schwieriger, aber ja, es ist so, wir vergeben zu viele und da ist grundsätzlich ist das natürlich auch eine Konzentrationssache. يعني حل مشكلة التهديف ان هو ببساطة ان احنا نبدأ نحرز اهداف ونجيب جوان. النهاردة الونجين بتوعنا جالهم فرص، وكمان في وسط الملعب لعيبة الوسط جالهم فرص كمان، للأسف ما بنستغلش الفرص دي. ودي مش مشكلة جديدة، من سنتين وانا هنا موجود برضو عندي نفس المشكلة. في صعوبة في تحسين المشكلة دي بسبب ضغط المباريات، لان انت بتلعب بين الماتش والتاني كل تقريبا 3-4 ايام. ان موضوع التصليح ده مش سهل بالمره، ولكن احنا مستمرين. المشكله دي واخدينها في اعتبارنا وبنتدرب عليها. من الجهه الثانيه كمان اللعيبه لازم يكون عندها تركيز اكتر في انهاء الهجمات، ودي موضوع تكنيكي المفروض ان هم يشتغلوا عليه اكتر من نفسهم. احنا بنضيع كتير، بنضيع فرص كتير، ودي مشكله كمان لها علاقه بالتركيز.